كيفكم يا شباب؟ ان شاء الله كويسين. الحمد لله. كله تمام؟ طيب انا عندي sign، بدي كل واحد يقراه. اقرأوا هون. Just do nothing. Just do nothing. وانتوا اقرأوا هون. It is impossible. It is impossible. هذا شو بيعلمنا بالحياة؟ انه في كتير شغلات negative اذا بنطلع عليها من one side، بس اذا بنحاول انه نكبر الصورة to look it more in depth رح نشوف انها positive. اقرأوها هلا. Just do it. Nothing is impossible. Just do it. Nothing is impossible. صح ولا لا؟ صح. Give me five. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل.